الهجرة ماهيش الخوافين خويا العزيز. الدنيا هذه اصلا ماهيش كاع الخوافين، البشير والخوافين واللي يلبس قندوره وسليب ويريح قدام دارهم يعس الناس وطالع والهابط، هذاك يريح في بلاده خير له. الدنيا ماهيش مبنية على الخوف كاع. الدنيا ما عندكش courage وماشي زدام عندك في العقل وانسان هارب في راسك ومنا وماكش زدام، ما دير والو في حياتك الحاج. كاين عباد دكاترة des professeurs، ولكن ال courage ما عندوش، courage ما عندوش، تلقاه حاكم بلاصة ومريح، تلقاه الفقر يقطع فيه، malgré عنده في الراس وخشخاش وقرا ودارهم كاع، ولكن ما عندوش ال courage، تلقاه حاكم بلاصة ويريح. اما تلقى عباد ما قراش كاع، ما قرا ما والو، عمره في حياته مسكين ما عنده حتى شهاده، بصح كي courage courage ويريسكي تلقاه بدراهمو لاباس عليه وتلقاه عايش la belle vie كاع. دنيا مبنية على ال risque وال courage الحاج، مبنية على المقدام. حتى الاوطان تتحرر بالناس المقدامين. ماتش تاع football تربحوا بواحد مقدام، واحد عنده courage يحط رجلو في الارض ما يهابش.